نغرق ونقول الحمد لله. كتب علينا الجهاد كما كتب علينا الصيام، وكتب علينا الصبر والثبات رغم كل الآلام ورغم كل الجراح ورغم كل الصعاب، مستمرون. ونحن نحمد الله أننا في موطن لا يوجد فيه أحد، نمتحن ولكننا بإذن الله ناجحون. نحن في غزة ونحن أبناء الخيمة، كتب علينا تحمل الخيمة شتاء وصيفا. شتاء نغرق ولا نهرع إلى الخيمة عندما تبدأ بهطل الأمطار، بل نهرع إلى الخارج وننتظر متى ستنز المياه إلى الخيمة، متى سنغرق في أي دقيقة بأي ثانية. البعض من الناس أو الكثير يذهبون ويتدفئون ويشربون المشروبات الساخنة، ولكن نحن في غزة نموذج مختلف عن الجميع. نذهب وننتظر في الشتاء، ندعو الله وبصدق ألا تهطل الأمطار وبشدة، لأننا في غزة حقا لا نستطيع أن نفعل شيئا، ندعو الله وفقط، ولولا الدعاء ما لنا باليد حيلة. ونحن في غزة وأهل غزة نحزن وبصدق من خذلان العرب، خذلونا، وها نحن الآن في مراحل نغرق ونقول الحمد لله. ولكن إلى متى هذا الخذلان؟ ولكننا والله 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 في غزة برغم كل الآلام ورغم كل الجراح ورغم كل الصعاب مستمرون. ونحن نحمد الله أننا في موطن لا يوجد فيه أحد، نمتحن ولكننا بإذن الله ناجحون. وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله إذا أحب عبدا ابتلاه. ولهذا بإذن الله إن كل شخص غزي في الجنة بدون حساب، ولكننا في الجنة بإذن الله سنكون في مرحلة فرحة. ولكن العرب وخذلانهم في ماذا سينفعهم؟ ولنترك كل شخص لخذلانه.